السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. لو محتاره في الغداء او ما عندكيش وقت فعلا وعايزه تعملي اكله سريعه بسيطه، هقدم ليكم النهارده وصفه طاجن لسان عصفور بالفراخ. فعلا الاكله دي مش هتاخد منك اكتر من حوالي نص ساعه بالكتير. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. في حله فيها حوالي معلقتين 3 كبار من الزيت، مش اكتر من كده. يعني هحطهم على النار واستنى يسخن، ومش هنكتر في الماده الدهنيه لان الفراخ لسه هتنزل الماده الدهنيه بتاعتنا. نزلت هنا كان عندي دبابيس الفراخ، نزلت هنا يا دوب هديها صدمه بس بعد ما الزيت يسخن. هديها صدمه على كل من الوش، يعني كل ناحيه من الناحيتين شويه. هنا نزلت برشه من الفلفل الاسود ورشه من الملح، وبعد كده هسيبها شويه تاخد بس اللون، وهرجع اقلبها على الناحيه التانية تكون اخد اللون. يعني اديها صدمه بلون، عايزه احمرها قوي ومش عايزه اللون بتاعها يتغير قوي، يا دوب لون خفيف جدا. تمام. تقدروا تستخدموا بدل الدبابيس فرخه كامله متقطعه او اوراق دجاج او صدور زي ما بتفضلوا، مفيش اي مشكله. بعد ما الدبابيس اخدت معايا لون من الناحيتين، نزلت بلتر من الميه المغليه جدا بالمنظر ده. وبعد كده هبتدي اضيف المطيبات بتاعه الشوربه. ضفت بصله واحده وحبه طماطم واحديه برضو، وكمان ورق اللورا وشويه تاني من الفلفل الاسود، وكمان ضفت يعني واحده بس من الحبهان، يا دوب بس بتاخد، مش عايزاه اكتر من كده. تمام. مطيبات الشوربه اللي انتوا بتفضلوها. تمام. يا دوب ههدي النار عليها وهسيبها بالظبط 10 دقايق مش اكتر، لان الدبابيس بتستوي بسرعه جدا، فاحنا مش عايزينها تتهري. بعد 10 دقايق من النار تكون هاديه، يا دوب هخرجها في النار وهخرجها واخليها على جنب. وفي نفس الحله فضيت بس المرقه بتاعتي على جنب، وفي نفس الحله يا دوب هفضي المرقه كده وهنزل بشويه من الماده الدهنيه. انا نزلت بمعلقه من السمنه ومعلقتين 3 كبار من الزيت، وهنزل بنص كيلو من اللسان عصفور. تقدروا تبدلوا لسان عصفور بالشعريه، مفيش مشكله. وعملنا برضو الوصفه دي بطاجن الفريك، وهسيب لكم لينك الفيديو في صندوق الوصف. فضلت احمر بس في الفريك سوري، لسان عصفور لازم يتحمر كويس علشان خاطر ينزل النشويات بتاعته، علشان خاطر ما يتعجنش معانا في الطاجن. فاحنا بنحمصه كويس لغايه ما يبقى لونه بني فاتح، يعني هنفضل نقلبه تاني لغايه ما يتحول لاغمق سنه. تمام. وهكون محضره على جنب برضو ميه مغليه فاثناء ما انا بحمره. بعد كده هطفي النار وهنزل على لسان عصفور معلقتين من الصلصه اللي هي معجون الطماطم، وهقلبهم كويس جدا. تمام. بس اهم حاجه نبقى طافيين النار علشان خاطر يعني ما يتلسعش معانا ويتحرق معانا. تمام. وعلى جنب طبعا زي ما قلت لكم لازم نكون محضرين ميه مغليه. هجيب الطاجن بتاعي سواء بايركس، الومنيوم، فخار، اللي انتوا تحبوه. نزلت باللسان عصفور بتاعي كله كده في الطاجن وهسويه، وهنزل بالميه مغليه. تحبوا المرقه اللي احنا عملنا بيها الفراخ مفيش مشكله، اي النوع اللي انتوا بتفضلوه، بس انا عندي في البيت مش بيميلوا قوي لمرقه الفراخ، فبحب انزل بالميه المغليه. تمام. وبضيف عليها احيانا مكعب من المرقه. تمام. هزيته كده، بس الميه بقى تكون مغطيه اللسان عصفور بعقله واحده من الصباع، يعني حوالي 3 سم كده. تمام. او 2 سم كمان، يعني عقله واحده كده بالويم كده زي ما بيقولوا. وعلى جنب كنت حاطه معلقه من الصلصه، هنزل عليها بمعلقه من الزيت وهقلبهم كويس جدا، وكمان هنزل عليها بمعلقه من صوص وهقلبهم كويس جدا. وهجيب الدبابيس بتاعتي هديها لون الحلو الجميل ده، وتقدروا كمان تضيفوا رشه من الملح. دي هنا الدبابيس بعد ما حطيتها واديتها مسحه من بالصلصه اللي انا عملتها. هبتدي بقى ادخل الطاجن الحلو ده الفرن، مش هياخد اكتر من 10 دقايق فقط. 10 دقايق هيظهر الجميل ده تحفه تحفه تحفه. 10 دقايق هيلحق يستوي، هيلحق يستوي لان الميه مغليه ولسان عصفور سخن، فيدوب مش بياخد اي وقت خالص. تمام. رهيب رهيب حرفيا جدا. وصفه سريعه جدا، سهله جدا، خفيفه جدا. لو مكسله تقومي تعملي. بصوا هنا مفلفل ده، بصوا لسه طالع، عشان كده ما قدرتش ادوقه قدامكم لانه كان لسه سخن. حتى همسك الفراخ قدامكم كانت مولعه جدا فعلا واتلسعت فيها. شايفين الجمال بجد. اتمنى ان الفيديو والوصفه تكون نالت اعجابكم، واتمنى اللي بيشوفني لاول مره ما ينساش يضغط لايك للفيديو ويشترك في القناه ويفعل زر الجرس على الكل، ويسيب لي تعليق برايه في الوصفه في جزء التعليقات تحت الفيديو. استنوني في وصفه جديده قريب ان شاء الله. مع السلامه.